السلام عليكم، الله يرحم الوالدين. حنايا مشينا كنبنيو على واحد القبر هاد الصباح. سيدي عين عبد القادر. سيدي عبد القادر، واحد السيد كيقولوا له سيدي عبد القادر. سيدي علي بن عبد القادر. سيدي علي بن عبد القادر. سفله. سفله. تافراطه. تفراطق، واحد المقبرة راه كاين فيها واحد السيد سيدي عبد القادر. بقينا يلاه جينا باش غادي نبنيو عليه، ضربنا الباله الاولى في التراب وحنا كنجبرو ميكا ملمده. Une fois مين فتحنا ديك الميكا جبرنا الصباط، ها هو صورناه، وفتحنا في وسط الصباط جبرنا واحد شورت مفتوح، ومين فتحناها جبرنا موس وفاخره كحلة والزرع والتصويره ديال هاد السيد، فاخره والخدمي والزرع. وهذا فاش دايرينو في واحد الشورت وملمدينو ودايرينو في الصباط. والمشكلة فاش بقات ملمدينو كيما كان نغطيو الميت ونربطوه من جهة رجليه ومن جهة راسو، مربوطين مزيان بالكرده زرقاء، ها هي. والميكا اللي جبرناها مغطيينها، ها هي باش مغطيينها. وشوفوا اللويه اللي دايرينها، ها هي مزيرين على اللويه، ها هي فين راها، مكفنينو بحال الميت وحاشني، وداروه في هذا القبر ديال النسيب ديالي. فلهذا نطلبوا من الله هاد التصويره، وري التصويره مزيان. يفضحهم، واليد اللي جابت هاد الشيء ودارته وكدير للناس نطلبوا الله هو يخلصها من عنده، ومول هاد التصويره خصو يجري على راساتو، خصو يشوف ويبانها. احنا صورناه وحنا ينشرناه في هالفيديو في سبيل الله. فلهذا حنا غادي نرميو هاد الشيء، وانتم الله يرحم الوالدين بارطاجيو هاد الشيء، ومول هاد التصويره هادي يجري على راساتو، راهم كيدمروا ولا يفلح الساحر حيث اتى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.